السلام عليكم، كي صبحتوا؟ كي راكم؟ لاباس؟ غاية خواتاتي خياتي، الشيرات، نساوات الحاجات، كي راكم دايرين؟ غاية كاش برد؟ لاباس؟ رمضان على الابواب، راه جاي يجري، جاي يزرنف. داك اليوم درت لكم حريره تاع خضرة تاع حريرتنا، اليوم راني باغية ندير لكم حريره تاع شوربة فريك. غادي ندير لكم شوربة فريك تجي شابه ومليحه، وتانيك غير في القدرة تاع الطين. شوفي داك النهار والله العظيم، شوفي مداري ندير حريره شابه، بصح تاع الخطرة اللي فاتت حريره في دي القدرة تاع الطين ما تامنوش عقلكم، والله لا شابه بزاف. المهم ما نطولش عليكم، راني هاي راني في القدرة تاع الطين، راني درت مغرف تاع دهان، راني ندير 4 مغارف، 3 مغارف تاع زيت normal. واه على بالي. هيا على الزيت وشوية دهان، ها ولا طرف تاع اللحم. ايوا غادي نقلل دروك ça y est. في ال hachoir غادي نطحن البصل تاع كاين اللي انا بكري كنت نديره نفتح، بصح دروك شتي الصغار رانا نتبعوهم والله ما يبغوا ياكلوا ولادنا هذا البصل، هذا يبقوا غير فتيته ما يبغوش ياكلوها. هيا غادي نطحنه في ال hachoir باش يجيني بنين ويجيني تانيك. ها ولا البصل شوفوا كي طحنتيه، دروك غادي نرميه في القدرة. البصل رميته في القدرة، دروك غادي نخليه ينقلع مليح مليح مليح. هاي لما ينقلع البصل مليح عاد باش ندير الطوماطيس باش نقلع معاه. هاي نزيدو 2 حبات طوماطيس راني طحنتهم ثاني، وها ولا 4 فلاخ تاع توم ماشي كبار بزاف، moyen امان رابيتهم و انا قريت نقلق. شوفي ال bouillon، شوفي الليدام اللي يطلق، الليدام اللي يطلق. خليها تنقلق، خاطش السر تاع الشوربة فريك اللي تقلي مليح مليح البصل والطماطم. البصل شد تحتها داب كاع غادي يلصق، باش عازة زدت فوقه الطوماطيس اللي كنت مرافيتها. ودروك غادي ندير القضبه تاع قصبر باش نوريكم. و les épices، les épices درت دوك ندير الحرور، ملح، سكنجبير وفلفله حمراء وزعفران. ها ولا القزبر، نبغينا القزبر نزرع باش يطلق لي بنه شابه. دقيقة هاي لا زعفران. مغرف صغيرة فلفله حمراء، ها ولا مغرف صغيرة حرور، ها ولا سكنجبير. طيب هيا دروك خلوها تقلى مليح. هيا روح نزيد نرمي الحمص وندير عود غير قرفه تاني، ونوريكم الفريك كي نخدمه. ها ولا الفريك قد نص كاس فريك. ها ولا غادي نشله. ها ولا الفريك راني غسلته مليح ونقيته. هيا دروك غادي نرميه في القدرة. هاي راني قد مين درت لكم شوربة فريك. راني دروك انا ما نبغيش هذيك الكفتة اللي تنباع برا نعيفها، شتي تجي مرغدغه وتجي هكا مايجه، يديروا فيها الجلوده حتى العظام قال لك راهم يفتوا فيها. انا ما ناكلهاش، انا الكفتة ولا بوراك ولا نبغي نشري الدجاج هكا، نبغي نشري سكالوب ولا نشري الدجاج الزدوره تاعه كاع ندير لهم، وندير les cuisses ولا les pignons حاجة وقت اخرى. المهم هما على الدجاج ها ولا نقيته. ها وينه باين ندير شوية بوراك. تحضيرات بنة رمضان. ولادي من راني نطيب يقولوا لي ماما، تقولي رانا في شهر رمضان. شي يجيب هكا الزر جاي نات هكا ما فيه والو، شي يجيب لك يعيفو. يا بنت عمي والله يعطوني ديك الكفتة باطل، ما نديها ما نستعملها نعيف. شوفي يطلع لك ما شاء الله الزر هذا، غير الزر واحد يشط عليك. كفته راني باغي، هذه كفته راني باغية نديرها في مع الزيتون. هاي راه ندير زوج صف، زوج فصات تاع توم. هالا هالا مغرف تاع la chapelure. انا ال chapelure نخدمها نقليها مليح حتى نوري لكم الطريقة باش تستعملوها. ديروا بيدو، ديروا في فريجيدير يقعد لكم بالعام، تستحقوها في رمضان. شتي رمضان نبغوا القلي، نبغوا نرمضو، نبغوا هذه la chapelure. هاهي لا دروك ندير les épices. ها ولا الثوم، ها ولا الثوم مرابي. ها ولا الحرور، وشي سكنجبير كيما راكم عارفين. ندير شوية فلفله حمراء، تعرفوا علاه؟ باش ما تقعديش بيضة هكا. هيا راكم نخلط كلشي وشوية ملح. راني نطحن البصل. تاع البوراك هذا راني درت المقله، درت شوية زيت وشوية دهن، وراني غادي نقلي لاصاص تاع نقلي نحمر مليح البصل، ومن بعد نزيد الكفتة تنقلها مع البصل حتى تذوب كاع، ونوريكم الطريقة. راكم تشوفوا بعد ما قليت البصل مع الكفتة شكون ولات الكفتة. هي درت واحد شاف فرماج، ما نبغيش نديرها باش ديرها هكا باش يجي معسل، وانا باش تنقلع ديك ما يقهرناش البوراك، باش من يذوب كاع هذا الفرماج. اش غادي ندير؟ ندير الروز. نخلط كلشي مع بعض. هاي انا نستعمل هذا الديول تاع جداتي، غنوريكم الطريقة اللي غادي نستعمل بها. هاي ها voilà غادي ندير هذه حبه، غادي نديرها en deux هكا. voilà نديرها هكا هكا. عاودي فصلي هذيك هكا، حطيت الديول. نعاودكم واحدة اخرى. انا درته لكم طويل، جايكم ندير لكم كيس تاع الصامص، انا نبغيه طويل كيما هاكا. يلا وراك نقليه ونوريكم التالية كاع. غادي ندير لكم بريكه من هذاك اللي بقى، قلت ندير لكم وحده بريكه كل واحد واش يدير لها. انا بغيت نديرها غير simple، ما فيها والو، فيها غير الكفتة فرماج. كاين اللي بغى يدير فيها، ديري فيها البطاطا مرسيه، وديري الزيتون فتية معدنوس كلشي ندير. بغيت نديرها simple غير اللي اشتهيتها وصافي. هكا هكا ها voilà، ندير حبه بيض. هكا وغادي نقليها دروك، نقليها petit peu دوك نوريكم الطريقة. انا نقلي في هاي بنتي تصورت حرقت. صاي وخرت، صاي ريت لما هاي الشوربة فريك تاعنا تبارك الرحمن، جات روعه ما شاء الله. طافي جات وحده البنه فريك شباب، جات سكر و surtout قلت لك راني نطيب في تاع الطين. هذه تحضيرات تاع شهر رمضان. وها انا البوراك راني درته، خرج لي روعه. كي خرج لي علامة شوف كي تاع العراس معسل، خاطش مين نديرو الفرماج الداخل. شوف كي شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. قلت لكم en même temps راني درت لكم البريك. ها voilà شوف كي خرج، شوفوا شوف شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. وشهيتكم في الجنة. وهذه كما قلنا تحضيرات لشهر رمضان، بلا ما تنسوا ديروا abonner، ديروا j'aime، commentaire صغير. وشهيتكم في الجنة وللملتقى ان شاء الله.